كل سنة وانتم طيبين حبايب قلب الغاليين. يعود عليكم الأيام بالخير، احنا وكل أمة الإسلام وكل الأمة العربية يا رب، في كل من مشرقها لمغربها، ويحرر القدس العظيم يا رب العالمين، وانصر أهلنا المستضعفين من أطفال وشيوخ في كل مكان في كل بقاع الأرض. تعالوا بقى النهاردة بمناسبة الأيام المباركة، طبعا رمضان ما بيحبش وقفة كتير، فطبعا الحاجات انا بالنسبة لي ما بخزنش حاجات كتير، بس يعتبر انا على طول باستمرار، يعني الخضار الحاجات دي كلها بحب تخزينها بحيث موجودة. انا من وجهة نظري الحاجة موجودة في التلاجة، يعني الفلوس مركونة احسن. ساعات الواحد ظروفه بتبقى مزنوقة، مش قادر ينزل، تعبان مش قادر ينزل بتاع، فالحاجة موجودة في البيت خير وفضل من ربنا. بس في رمضان الوضع يختلف. في رمضان ايه بقى؟ الواحد بيحب من وقت للتاني يعمل له حلة محشي، فطبعا ان انت تنزلي تشتري كرنب وتسلقي والكلام ده كله قد ايه بياخد من الوقت، والواحد بيبقى صايم واليوم بيطير. فاحنا مش عايزين نضيع، هو شهر واحد بس ربنا بيكرمنا بيه في السنة كلها، فمش عايزين نضيعه في اكل وشرب. اكتر حاجة بتضيع الوقت هو سلق الكرنب وتحضيره والكلام ده كله. احنا كل اللي علينا اعتبر احنا ما خزناش حاجات او مش هنخزن حاجات كتير، بس حاجات بسيطة بس ننجى بقى، هي دي الضغط كله عليها. ويعتبر ايه الهلكة كلها بتبقى فيها، وهو سلق الكرنب وتحضيره والتسبيكة والكلام ده كله. احنا النهاردة هي دي الحاجات اللي بالنسبة لي اللي انا انصحك تخزنيها، تمام، ان انتي ما تضيعيش وقتك فيها. فاحنا كل اللي انا عملته نزلت السوق، جبت 3 كرنبات صغيرين كده زي ما انتم شايفين. انا ما بحبش اقطع الكرنبايه ورق ورق زي ما الناس، او بقطعها زي ما ترندات كتير بتعملها. لا، انا احب اجيب الكرنبايه اقورها من النص زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وطبعا جبت فيديوهات كتير جدا يمكن من سنتين كمان ازاي اقطعه واعمل كل حاجه بالتفصيل. الموضوع سهل وبسيط. فانا كل ما في الموضوع، انا حتى كمان في الفيديو ما حبيتش اجري، لان في ناس قالت لي ما بتعرفش او بتسلق ورق الكرنب بس بتعجن منها. هو التوقيت اللي انا قدامك ده بسلق فيه هو ده اللي عدى عليا بالظبط، يعني دقيقة واحدة بس الكرنبية بتتسلق فيها، وثواني في تقطيعها، الموضوع بسيط خالص. فانا ما حبيتش اجرد فيديو عشان اوريك هو ده التوقيت بالظبط اللي بياخده. ما بنطولش، والميه بتغلي ما بحطش فيها اي حاجه، هي الميه تغلي وبس، لا بحط ملح لان احنا بنشطفه، فلو حطيتي ملح الملح تاثيره بيروح. وما بنحطش لا سكر ولا اي حاجه لانه هو بيطلع معايا زي الفل. لا تقولي الورقه بتشد منك بتستوي الرز بيستوي من جوه وهي بتفضل تشد، مفيش الكلام ده تماما. هي كل اللي عليكي امشي على الخطوات كده بالظبط. اول ما تحطيها الميه تغلي ما تحطيش اي اضافه في الميه تماما، اي حاجه هتحطيها ملاش اي 30 لازمه. هتحط الميه تغلي، تنزلي بالكرنبايه على اول حاجه على وشها، تدبل معاكي تبتدي تقلبيها على الوش التاني، تحاولي كده زي ما انا بعمل كده في الفيديو. يمكن معلش بعتذر بس ان البخار كان طالع جامد قوي. فالمهم هتطلعيها مجرد ما تدبل معاك الورقه تبتدي تطلعي ورقه ورقه، وفي الاخر الشويه الاخرانيين انا بطلعهم دفعه واحده. مجرد ما بتطلعي شويه الورق تاخديهم تشطفيهم، يعني انا بسلق كرنبايه اشطفها اسلق اللي بعدها. تشطفيها لازم تشطفيها تحت ميه جاريه كده علشان خاطر اولا توقفي التسويه بتاعتها، ثانيا تكون معاكي الكرنبه زي الفل. تمام، حطيتهم في مصفى لازم يصفوا كويس جدا. انا ما ببتديش اقطع فيهم اي حاجه غير لما يصفوا، بحطهم في مصافي كده وتحت المصفى طبق لغايه ما يصفوا كل الميه. خلص الميه صفت، باخدهم بقى زي ما انتم شايفين اقسمهم. كل الورق ما بيبقاش شبه بعضه، فانا بجيب اقسم على حسب كل حجم، احط كل ورقه فوق شبيهتها في اللي حجمها، وافردهم واسويهم كده بنفس الطريقه دي. فطبعا طلعوا عندي 3 احجام، فعملت 3 صفوف. تمام، فالمهم هتبتدي تقطعيهم. وعايزه اقول لك بقى التقطيعه دي بتاعتك انتي، والحجم اللي انتي عايزاه ده بتاعك انتي. انا بديكي بس الفكره، كل ما بعمله ان انا برصه فوق بعضه. عايزه اوريك انا جبت كل حاجه بالتفصيل من غير ما اجري حاجه، عايزه اوريكي ان قد ايه هو سهل والموضوع بسيط. يعني دلوقتي اللي انا هوريهولك ده كله دي كانت كرنبايه، يعني شوفي توقيت الكرنبايه اللي سلقته فيها وقطعته فيها قد ايه. الموضوع يعني مش لخمه مش دبكه قد ما هو، بس في رمضان مش عايزين نضيع الوقت. بس انا مش عايزاكي بقى تفضلي طول اليوم واقفه في المطبخ. اللي هو هنعمل محشي،
خلاص احنا هنصحى نطلع الورق بتاعنا يفك. التسبيكه بتاعتنا طبعا الصلصه انا قبل كده عملت معاكم فيديو وهسيب لكم اللينك بتاعها. وكل اللي عليكي ان انت بس كل اللي هتعمليه هتقطعي البصلايه، هتروحي حاطه عليها شويه الصلصه، خلاص بقت عندك المحشي جاهز. تمام، يبقى احنا ما ضيعناش الوقت بتاعنا وما ضيعناش يومنا المبارك، اليوم اللي بيروح فيه مش بيرجع. تمام. بصي حتى لو قد ايه، بصي تعالي بقى اوريكي هنا، ركزي في الموضوع. انا الورقه رغم انها بتتقطع يعني تحسيها صغننه كده، الحته اللي من عند الزاويه دي، لا بصي بتطلع معايا مظبوطه وزي الفل. ولو طلعت معاكي ورقه كبيره كده ممكن تسميها قطعتين زي ما انت شايفه كده. الموضوع سلس جدا وسهل. احنا هنا بنشارك بعض بالافكار، اللي عنده فكره وبيعمل بطريقه احسن من كده يا ريت يقول لي. بس اللي انا عايزه اقوله لك ان انت هتطلعي الكرنب وتسويه اكنك حالا لسه جايباه وسلقاه، يعني مش هتحسي ولو للحظه ان انت مطلعه كرنب وعاملاه مفرز. بس امشي على الخطوات اللي انا بعملها. الناس اللي مجربه طريقتي وعارفه خطواتي في الحاجه وقد ايه انا ما بنزلش وصفه الا لما بكون متاكده وواثقه منها ومن نجاحها، عمري ما انزلها. انا لا بسعى وراها مشاهدات ولا اي حاجه، بفضل الله تعالى انا عايزه كل حاجه بعملها تكون لوجه الله والكل يستفيد، وده هدف القناه. طبعا عايزه اقول لك ان كده الكرنبايه اتقطعت كامله، كل دي كده الكرنبايه اخدت وقت معايا، مفيش اي وقت خدته. بس كده وخلصت معايا الكرنبايه. وطبعا العروش دي انا ما برميهاش، هاخد منها شويه بحيث بحطهم في الحله من تحت. وتجيبي معاكي اطباق، حابه تحطي في اكياس اللي يريحك، بس الطبق بتطلع فيه مفروده كده، يعني بياخد الكرنبايه كامله وبتطلع الورقه مفروده معايا وزي الفل. حتى لو حطيتي في كيس مفيش اي مشكله خالص، بس الطبق بيطلع متساوي معايا بحيث ان انا بحطه فوق بعض كده ما بياخدوش اي مساحه. وزعي بقى في الورق، ما تحطيش كله ابيض بس، كله اخضر بس. والحمد لله بفضل الله الثلاث كرنبات كان ورقهم معتدل، لا كبير ولا صغير. اسعار الكرنب كانت حلوه جدا. وما تحاوليش تكتري، انا عملت 3 كرنبات يعني 3 طبخات، يعني هعمل فيهم 3 مرات كرنب ان شاء الله لو لينا عمر في رمضان. مرة تانية ممكن تعملي مثلا ورق عنب اي حاجة جنبه، بس احنا خلصنا من الهم الكبير وهو المحشي. تمام. هنا الورقة بصي طالعة ازاي. انا بحب الورقة تكون صغننة، تقطيعتها تكون صغيرة، ودي ترجع لك. حابة تقطعيهم من غير ما تقطعي الحجم، مجرد بس تاخديهم رولات كده اللي يريحك. انا حبيت اوصلك بس طريقة بسيطة ومبسطة كده بحيث تطلعي تحشي على طول. لما تيجي تطلعيه من الصبح مثلا يفك معاكي من التلج خالص، ما تحطوش تحت مية، عايز تحطي براحتك، بس انا بطلعه من الصبح يفك معايا. بعد ما يفك ببتدي احشي فيه. بصي وادي عمل معايا 3 طبقات، 3 كرنبات، 3 طبقات. اسعارهم حلوه جدا على فكره. الكرنبايه كانت ب10 جنيه، يعني 3 كرنبات ب30 جنيه زي الفل. وما تكتريش عن كده طبعا. انت وعدد اسرتك، هو الطبق عامل كرنبايه حجمها زي الفل هيعمل معايا حله كويسه جدا. تمام. ما تنسيش بقى لو انت بقى عامله 3 طبقات تخزنوا لهم بردك الخضره بتاعتها. الخضره بردك هجيب لكم فيديو ان شاء الله هنزله قريب. تخزني الخضره تطلعيها تطلع معاكي خضره فريش زي الفل ما فيهاش غلطه. تمام. وما تنسيش بقى عملت 3 طبقة 4 طبقة تخزني بعدهم خضره. وكتري الخضره لان الرز غالي، فالخضره ايه بتبقى يعني بتزود كميه الرز شويه وهتطلع معاكي. وما تنسيش بقى تخزني الصلصه، والفيديو بتاعهم انا لسه منزله قريب، هسيب لك اللينك بتاعهم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك واشتراك في القناه.